ضربتني فيقه مع 3 د الليل، ما نعشتش ما نعشتش. وحق الله العظيم العظيم يا ربي واشهد عليا، ما نعشتش ما رضيتش ما رضيتش. واش كتحس براسك ديما عيان مقلق وما بقى عندك خاطر لوالو؟ واش كتعاني من اعراض الاكتئاب اللي ما كتخليكش تعيش حياتك كيف بغيتي؟ اليوم جبنا لك الحل، سعاد أورغانزا، المنتج الإيطالي الجديد اللي غادي يرجع لك الضحكة والنشاط ديالك، وداعا للاكتئاب والقلق. سعاد أورغانزا ماشي مجرد دواء، هو مكمل غذائي بفيتامينات طبيعية 100%، تركيبة فريدة ومدروسة كتعاونك باش تسترجع التوازن النفسي ديالك. شوفوا معايا، هاد القريعة فيها 90 كبسولة، يعني علاج متكامل لمدة 3 أشهر. كل نهار كبسولة واحدة قادرة تبدل ليك نهارك للأحسن. ما تضيعش الوقت وابدأ صفحة جديدة في حياتك. سعاد أورغانزا، حيت راحة بالك كتبدأ من هنا.